سننطلق حلقة هي الأهم عما يحدث داخل جدران دراويش مصر دراويش العرب وبرازيل الكرة المصرية من إحصائيات وأخبار وتفاصيل سيرفيدك وتهمة. ولكن هذه الحلقة بها الكثير من المشادات والمشاحنات والمشاجرات. سنتحدث في هذه الحلقة عن ما يدور ويحدث داخل جدران الإسماعيلي ومن سيحدث والأخبار التي تهمك وتفيدك. سنتحدث في هذه الحلقة عن عقوبات الإسماعيلي والزمالك في الجولة 13 من الدوري المصري، وسنتحدث أيضا عن اللعيبة التي ستأتي في الأسبوع القادم للإسماعيلي واللعيبة المحترفة التي هي الأقرب للإسماعيلي في الوقت القادم، واستدعاء أو دعوة مجلس إدارة الإسماعيلي لمحافظ الإسماعيلية ورئيس الهيئة. وأيضا سنتحدث عن استعداد الإسماعيلي لمباراة الجونة والمعسكر المغلق، وعن اليوتيوبر الهستيري وما فعلوا ضد نادي الإسماعيلي، ولن نسكت على هذا وعلى ما حدث. ولكن كل هذا في هذه الحلقة. ولكن يا صديقي كل حريف وكل حريف عايزك تنتظر معايا لآخر الحلقة، عشان الحلقة دي بها الكثير من الألغاز والمشادات والمشاحنات. حلقة هي الأهم، تنتظر معايا لآخر الحلقة. وفضلا وليس أمرا، اشتراك ولايك وسبسكرايب هم من يدعموا هذه القناة، ولن تكبر هذه القناة وتنتشر إلا بدونك. اشتراك ولايك وسبسكرايب وتاخد مقطع الفيديو وتنشره على مواقع التواصل الاجتماعي عشان يعرفوا كم هو حجم جمهور دراويش مصر ودراويش العرب في مصر والوطن العربي. وقبل ما نقول نصلي على الرسول وعلى اله وصحبه وسلم، وننطلق في حلقه هي الأهم عن ما يحدث داخل جدران برازيل مصر وبرازيل العرب. والبدايه من عقوبات قاسيه من رابطه الانديه برئاسه كل من احمد دياب، الأستاذ علام باشا، وعامر حسين طبعا، وكل يعلم. طبعا عقوبات قاسية وعقوبات هي الأقوى بسبب السبب الجماعي. بيقول لك لثالث مرة على التوالي جمهور الإسماعيلي يفعل هذا الشيء، وسبب جماعي من جمهور الإسماعيلي لهذا قررنا عقوبة قرار رابطة الأندية المحترفين المصري بعقوبة الإسماعيلي باللعب بدون جمهور لمباراتين، مباراة المقاولون العرب ومباراة المحلة، وغرامة 100,000 جنيه. وقرر أيضا عقوبة جمهور نادي الزمالك بعقوبة قاسية، وهي المنع 2234 مشجع زملكاوي، ما في غيرهم يا باشا، من مباراتين أيضا في الدوري، وغرامة 50,000 جنيه. بلام هتعادل يبقى اعدل وساوي. انت دلوقتي منعت الاسماعيلي من كل جمهوره ان هو ما يحضرش لقاء المقاولين والبلديه في اسماعيليه، ولكن عاقبت 2234 شخص من جمهور الزمالك، في بدلهم الافات مؤلفه واقفه بره. ايه يعني لما 2000 واحد ما يروحوش؟ في غيرهم كتير يا باشا. ده بالنسبة لي ما حدث من عقوبات هي القاسية على الإسماعيلي. والإسماعيلي مش الجديد عنه إن هو يتظلم من التحكيم المصري. أنت عاقبت الجمهور، عاقبت محمد عادل على أخطائه في مباراة الإسماعيلي والزمالك، عاقبت القاضي هشام القاضي على مباراة سيراميكا وما حدث في مباراة سيراميكا وأخطاء ساذجة. اشمعنى بتعاقبوا الجماهير وما بتعاقبوش اللي بيخطأ؟ ما تعاقب يبقى الكل يتعاقب والكل يتحاسب. ما دام انت شغال صح وهتظبط احنا موافقين، ولكن يبقى الكل صح والكل يتحاسب والكل يتعاقب. ولكن اتعاقب شيء وتسيب شيء، هو ده الظلم. ده بالنسبه. تعالى بقى عشان نخش في المفيد والمهم. احنا طبعا معانا اخبار هامه، بس انا محتاج اقف عند نقطه واحده. زي ما انت بتطلع على اليوتيوبر وبتتكلم على ناديك وبتشيد بناديك وبتقف قدام الشاشات ناديك، فانا موجود هنا عشان ايضا اقف قدام اي حد عشان ادافع عن دراويش مصر ودراويش العرب لاي سبب ما. ولن اسمح لاي شخص ان يهاجم نادي الاسماعيلي وكيان دراويش مصر ودراويش العرب، لاني لن تكون كرة في مصر الا بوجود برازيل مصر. اعلم هذا. عشان تطلع على هستيري وتتكلم على الاسماعيلي بأداء سيء أو بطريقة سيئة، فأنا هنا لن أسمح لك أن تتحدث عن الدراويش بأي إساءة أي كانت.
فركز في ناديك، ركز في المكان اللي انت. احنا ما تكرهوناش في الزمالك لان احنا بنعشق البرازيل ونعشق الدراويش، وبعد منه الزمالك. عندما يلعب الزمالك مع اي فريق في افريقيا نقعد ونتمنى فوز نادي الزمالك. عندما الزمالك يلعب في اي لقاء مع اي فريق نتمنى فوز نادي الزمالك. ولكن ما يحدث هي كراهيه اعلاميه بين الاعلاميين. ولكن انا هنا مش عشان اهاجمك، انا بهاجمك لانك انت المفروض تطلع تتكلم بطريقه افضل من كده، تكون عاقل وعقلاني وتعرف ازاي تتعامل مع الانديه الجماهيريه. نحن هنا من اجل الانديه الجماهيريه يا صديقي، وليس من اجل التعنف الجماهيري. ممكن واحد يطلع يبوظ علاقات الانديه، ولكن نحن اكبر من كده، ومسؤولي الاسماعيلي ومسؤولي الزمالك يعلموا هذا جيدا. بعيدا عن، نحن هنا من اجل تهدئه الامور، نحن هنا من اجل ان نعالج الامور، ولا يوجد تعنف بين الجماهير وبعضها، ولا يوجد تعنف بين لاعبي. اللعيبه بتطلع يا صديقي وبتسلم على بعض وبتحضن بعض، والنتيجه خلصت والماتش خلص وصفرت الحكم والمباراه انتهت. ولكن عشان تطلع انت تسيء بكيان كبير اسمه دراويش مصر ودراويش العرب، فاعلم نحن هنا من اجل المدافعه عن هذا الكيان، لان هذا الكيان نحن نعيش هنا من أجل هذا الكيان، حبا في نادي الإسماعيلي. ده عشان رسالة إلى الهستيري اللي هو ما تعرفش إن كان هو زملكاوي ولا أهلاوي، وشوية يتكلم كويس على الزمالك وشوية يخش شوية في الأهلي، وإحنا مش عارف لك بصراحة أنت هندي ولا لوندي. ده بالنسبة للهستيري. ولن نسمح، وأقولها لك مرة وألف مليون مرة، لن نسمح للتجاوزات في حق الأندية أو الكيانات الكبيرة. إسماعيلي، زمالك، أهلي، مصر، اتحاد، كل الأندية، أي حتى أندية الدرجة الثانية، غزل المحلة، أسوان، كل الأندية دي يا صديقي أنا هنا من أجل الدفاع عن هذه الأندية، وبالأخص دراويش مصر ودراويش العرب، لأني أنا أنتمي لهذا الكيان، وفخر ليا أني أكون إسماعيلاوي وأنتمي إلى كيان دراويش مصر ودراويش العرب. ده بالنسبة لي الأستاذ الهستيري ده. تمام، سريعا كده عشان باقي أخبارنا عشان ما تحرقليش الحلقة. طبعا مسؤول الإسماعيلي خلاص بالنسبة للمحترفين أو أرسلوا تذاكر طيران للعيبة المحترفة التي ستحضر الأسبوع القادم. سيحضر لاعب كولومبي مدافع، وأيضا لاعب مغربي مهاجم. اللعيبة دي ستكون متواجدة خلال الأسبوع القادم، وخالد النبريس سيكون متواجد خلال الأسبوع القادم، وجون موريك سيكون متواجد خلال الأسبوع القادم. يعني في مفاجآت كبيرة. طبعا اللعيبة دي جاية بناء عن طلب من الكابتن او التواصل مع هذه اللعيبه، او اللعيبه اتفقت مع مين والدنيا. الكابتن علي ابو جريشه والكابتن ايهاب جلال والكابتن عماد سليمان تواصلوا مع هذه اللعيبه والدنيا تمام. هيبعتوا لهم خلاص تذاكر الطيران والدنيا 100 فل و10. ولكن اكتر من كده يبقى انا كده ببوظ اللي الناس دي بتعمله. بس ده بالنسبه لي. طبعا انتظام لاعبي الاسماعيلي في معسكر مغلق داخل نادي الإسماعيلي في فندق الإقامة استعدادا لمباراة الجونة التي ستقام يوم 26 الساعة 4 عصرا على استاد الغردقة بالجونة. ده بالنسبة. طبعا الإسماعيلي ينتظر زيارة أو أرسل دعوة لزيارة المحافظ و رئيس هيئة قناة السويس لتنظيم احتفالية المئوية، او الدنيا هتتظبط ازاي وهنعمل ايه وايه رايكم نعمل كده، يعني تشاوروا وياخدوا راي بعض. طبعا بالنسبه لدعوه مسؤول الاسماعيلي للاهلي، هو بيقول لك يعني عشان ايه الزمالك بعت دعوه وهم كده، فاحنا كمان بنبقى احنا ما بنقلدش حد، وبعدين احنا مش ده دماغنا، وبعدين مش برضه نصر ابو الحسن كان موجود في انتخابات الاهلي، ولا لازم اطلع المستخبي؟ كان موجود في انتخابات محمود الخطيب ودي انا شفتها يعني. مش ده بالنسبه ل زياره المحافظ، وده اللي اتبعت رسمي. تمام. طبعا الاسماعيلي
بيعمل زي ايه رابطه مشجعي النادي الاسماعيلي، او بيهدي الامور وبيقول لهم يعني ايه بعد التجاوزات اللي حصلت منكم في مباراه المصري وقبل كده وقبل كده، فاحنا عايزين نعمل ايه رابطه يعني ايه نعمل ايه زي ايه رابطه مشجعي يعني ايه نهدي الامور ونظبط سياق الدنيا في المدرجات، ويبقى في ايه حد متمكن يقدر يدور الدنيا عشان ما يحصلش تجاوزات. ده بالنسبه طبعا حتى الان استمرار العمل على ارضيه ملعب النادي الاسماعيلي. طبعا المهندس محمد الشافعي قال في حلقه خاصه بالنادي او بقناه النادي، بيقول لك يعني ايه اللاعب ده الملعب المفروض من 5 ل7 سنين بيتغير ارضيه الملعب ويحصل، ولكن حصل بطولات كتير هي دي اللي خلت ان احنا مش عارفين، ما فيش وقت، لان الملعب ده عشان يحتاج الفتره او تغيير ارضيه الملعب بياخد من 2 ل3 شهور. فاحنا بنعالج فاحنا من دلوقتي بنشتغل عليه، وباذن الله قبل مباراه المحله يوم 7 مارس الملعب سيكون جاهز لاستقبال المباريات. ده بالنسبه ل طبعا استمرار الاعمال التدريبيه او تجهيز اللعيبه بدنيا في التدريب الصباحي، تدريب بدني وتصعيد بعض ناشئين الاسماعيلي. كابتن ايهاب جلال عايز يفضل يشتغل على موضوع الناشئين، بيقول لك انتوا شفتوا نادر فرج وشفتوا اياد العسقلان وشفتوا عمر الساعي، كل ده شباب الاسماعيلي وكل ده ناشئين الاسماعيلي، وهيقول لك هيطلع تاني وتاني افضل من كده وفي الجاي افضل. ده كلام الكابتن ايهاب جلال. طبعا النهارده ستنطلق الجوله ال14 من الايجيبشن ليج والدوري المصري بمباراه هي الاهم بين المحلويه بلديه المحله وسيراميك كليوباترا في 7 مساء. مباراه هامه جدا، كان في يوم المفروض مباراه في البريمير ليج بين تشيلسي وتوتنهام ولكن تاجلت بسبب ارتباط الانديه بالاوروبيا ليج. وطبعا اتمنى من كل حبايب الحريف في كل مكان تكون الحلقه عجبتك وتكون وصلتك كل المعلومات اللي عايز اتكلم عليها وكل تفاصيل هذه الحلقه. وبشكر كل من يدعم هذه القناه، وبشكر كل من يبعت لي تعليق، انا ببقى سعيد وانا بقراه وبرد على كل التعليقات، واللي عنده اي اسئله او اي حاجه ممكن يكتب لي في الكومنت وانا هرد عليه، مفيش ادنى مشكله. اتمنى من كل حبيب كل حريف وكل حريفه في كل مكان ان احنا ندعم هذه القناه من اشتراك وسبسكرايب وننشر هذه القناه. ده من يكبر هذه القناه ويدعم هذه القناه حتى يعلم الوطن العربي ويعلم كل جمهور الاسماعيلي ونصل لبعض ونتواصل مع بعض في كل مكان. اتمنى من كل حبايبي الحريف في كل مكان يوم سعيد، ما اقدرش اقول لك يا صديقي يوم سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.